طريقه تشغيل المكنه. اول حاجه هي مكنه تشتغل على 220 فولت كهرباء عاديه. نيجي نشغل من هنا. طبعا المكنه هنا عندي فيها فيها لحامين، واحد هوريزونتال واحد فيرتيكال، واحد هوريزونتال واحد فيرتيكال. واحد اللحام اللي هو تحت ده اللي هو الهوريزونتال اللي هو ده، والفيرتيكال اللي هو ده عشان يلحم الكيس بالطول. تمام. طبعا ده التشغيل الرئيسي للمكنه. بعد ما نشغلها هنلاقي السخانات دي على حسب درجه حراره الجو اللي هي مثلا 116 دي اللي لونها احمر. احنا بنظبطها هنا، نظبطها مثلا على 116. طبعا دي مش اساس، يعني احنا مثلا نبتدي لو انا جبت خامه غير دي لركبه، خلينا نبتدي مثلا من 90 وادوس سيت كده اثبت. تمام. 90 لقيت الخامه ما قفلتش، اروح دايس على الست دي كده واروح مزودها مثلا 10. تمام. كده مثلا بقت 100، ادوس كده ست كده ثبتت. هي هتشغل السخانات لحد ما ده مثلا يوصل ل 100. برضو الكيس ما بيقفلش، اروح برضو مزودها كده. طب لو هي زايده هتبان معايا فيها؟ اللي هي لو السخانات هتلاقي الكيس بيتحرق عندك او الكيس بيلسع كده، تبقى الحراره زياده، اروح دايس كده وراجع فيها وعكس. المفروض الاثنين حراره واحده كده؟ لا، المفروض تحت اعلى من فوق بشويه. طبعا احنا فوق دلوقتي احنا هنشتغل على خامه دلوقتي اسمها بوليستر الومنيوم بولي ايثيلين اللي هي الثلاث طبقات اهي. طبعا انت هتشتغل على خامه شفافه، المفروض تقل بالحراره شويه. تمام. دلوقتي الاقي هنا ظبطت هنا 110 هتظبط هنا 100؟ لا هنا مثلا ايوه بالظبط كده، بالظبط صح، اللي هو الفيرتيكال اللي هو الطول. تمام. بعد ما توصل عندي درجه الحراره استنى 5 دقائق 10 دقائق توصل درجه الحراره المطلوبه، اروح دايس هنا ايه على الزرار ده اللي بيشغل المكنه. طبعا الكيس اهو. طبعا وبطل من نفس الزرار اللي هو ده تشغيل وفصل. ايوه هو ستارت ستوب. اجي ابص مثلا على الكيس، ادي الكيس اهو، اروح ماسك اللحام اللي هو الافقي اللي قلنا عليه اهو، الافق يمين اهو قافل كويس. اعرف ازاي قافل؟ ان هو اتقطع قطع ما فكش. اشوف اللحام الطولي برضو اهو كمان ايه اتقطع. لو هو فك لوحده يبقى عندي درجه حراره قليله. تمام. لو لقيت الخامه دي بتتلسع وبتتحرق يبقى عندي درجه حراره عاليه، انزلها شويه. تمام. عندي هنا ارجع اشغل هنا. تمام. عندي الزرار ده ايمرجنسي، او اول ما ادوس عليه المكنه تقف. طبعا ما ينفعش ابطل من هنا الا مثلا بحدوث مشكله، يعني في مشكله المفروض انا اشغل من هنا. ايوه اشغل من هنا وابطل من هنا. تمام. عندي الزرار ده اللي هو ستارت ستوب هنا زي الزرار ده، والزرار ده بيشغل لي المكنه لحظي عشان انا ابص على الايه، على تركيبه الورق، على قفله السخانات كده، بيشغل لي لحظي. تمام. عندي اول زرار ده اللي هو M1. طب ممكن باجي ورا من غير ما ايوه كده ماشي. دلوقتي لو معاك فلاشه ادي لك الفيديو فلاشه برضه. ماشي. الام 1 سيت اب هخش عليها كده بالمينو بالزرار ده. تمام. وده عندي اول حاجه طول الكيس، اخش عليها كده. دلوقتي طول الكيس 100 مللي اللي هي 10 سم، اللي هي 10 سم. انا بحسب ازاي؟ بروح هنا اروح حاسب من الفوتسيل ده النقطه دي للنقطه دي مثلا 5 سم 10 سم حسب قياسيا كده. اروح عامله هنا، اروح جايبه هنا مثلا واحطه ايه 20 10 كده مثلا 15 كده 12 11. ده تنجيس والفوت تزيين. ايوه مثلا احنا هنطول سنه شويه دلوقتي، هنعمله مثلا 13. اطلع بالزرار ده. خلصت البرنامج اطلع من تحت. تمام. عندي ده سرعه سحب الورق اللي هو الماتور هنا. الماتور ده اللي بيسحب الورق، اتحكم بسرعته من هنا بالاس. اخش عليها كده مثلا ازودها طبعا معايا لغايه ايه 9 هيبقى كده سريع قوي. احنا بنعمله طبعا حسب طول الكيس برضه، او نسيبه كده على 4 حل وسطي. اكزت. عندي هنا لو انت حابب تشغل الفوتسيل، يعني عايز تقطع على الرسمه، تشغل الفوتسيل من هنا وتبطله من هنا عشان تقطع لك على الرسمه على الفوتسيل.
مثلا انا عايز عندي رسمه من عندي رول من غير رسمه، رول ساده شفاف، اروح مبطل دي عاملها اوف، اللي هي البي سويتش دي عاملها اوف. بعد كده احط هنا طول الكيس بس اللي انا محتاجه، محتاج 10 12، هي هتمشي على ده، تمام. مش هتمشي على الفوتسيل، هتمشي على ده وصلت للتأثير كده. اكزit انما لو في اكزit حفظ. فوتوسيل مش هتشتغل على طول. ايوه هتقف، المفروض كده؟ يبقى في رسمه. لو ما فيش فوتسيل يبقى اشتغل على السنتر تمام. اللي انا محدده كده. الام 1 خلاص، نطلع بره خالص اهو، نرجع نخش المنيو كده. ام 1 خلاص. الام 2 ده مش شغال في المكنه دي، ملناش علاقه بيه. لا. البرنامج الثالث ده كيو كلير، نخش عليه. ده للعداده، فيها عداده. لو طلعنا احنا بره كده هنلاقي حرف السي ده 7 شغل كده. تمام. عايز انا مثلا عايز ابتدي مثلا انتاج جديد، اروح داخل هنا على البرنامج الثالث، اروح عامل الكيو كلير دي اول واحده، اروح دايس هنا كده كده بقت اوكي. الرقم السبعه والثمانيه اللي كان بره دلوقتي بقى زيرو، انا صفرتها. عايز احفظ السبعه دي مثلا، لو قطعت انا قفلت المكنه او الكهرباء اتقطعت، عشان تبقى حافظه الرقم اروح داخل هنا على كيو سيف دي، عاملها ايه؟ عاملها اون. اكزit كده عشان تحفظ كده. حفظت دلوقتي. انا لو قفلت ورجعت شغلت الرقم 7 و8 هيفضل موجود. انزل على البرنامج الرابع، اخش عليه كده. عندي هنا السخانات، اول برنامج هنا السخانات اهو. مثلا انا عايز اشغل 10 دقائق ربع ساعه المكنه، ازيتها كده من غير سخانات. افصل السخانات من هنا واشغلها من هنا، واشغل المكنه وازيتها. البرنامج الثاني هنا مش شغال بالمكنه دي. البرنامج الثالث المكنه دي عشان لتعبئه الحبيبات، فيها فايبريشن فوق بيسحب من الادوس، وفيها فايبريشن هنا للجرافته بيعمل كده عشان ايه؟ الحاجات البودر ما تمسكش في الجرافته. اروح داخل هنا على الفايبريشن ده اول واحد. تمام. ده اللي فيه عداد الثواني، ده اللي هو للجرافته هنا. طبعا ده القوه بتاعته، عايز اخففه عايز ابطئه كده من هنا. ده التايم اللي هيشتغل فيه، يعني يشتغل 6 اجزاء بالثانيه 7 اجزاء بالثانيه كده. تمام. اكزت. الفايبريشن ده اللي تحت هو البي ده للفايبريشن فوق اللي بيسحب من الادوس. ده فيه ايه؟ بس القوه بتاعته اهو، ازود واقلل القوه بتاعته. تمام كده حفظ. دلوقتي انا كده البي والاف الفايبريشن دول اون كده. انا شغلت ايه؟ شغلت الهزازات اللي فيها. اكزت كده. رجعنا فين احنا دلوقتي؟ اللوحه كده. كده احنا طلعنا من البرنامج كده، رجعنا. ادي الثاني مش شغال، الثالث بتاع العداده، الرابع اللي هو بتاع السخانات والفايبريشن. دلوقتي الخامس اللي هو ده شدة تباين الشاشة بس، هو ملوش يعني ملوش شغل اهو. بس هي دي المكنة. اخر حاجة هنا اللي هي اللغة صيني وانجليش بس. تمام. طبعا دول مش شغالين. اكزت. هي دي. دلوقتي هنيجي نشغل احنا ونشوف المكنة وضعها ايه. لقينا الكيس شكله كويس. تمام. في عندي هنا مشكلة، مفتاح 14. عندي مشكلة هنا، طرف أطول من طرف. هات المفتاح ال 14 اللي كان مع مصطفى. عندي لو كان طرف أطول من طرف، أروح زي مهوي هنا جرافته وزقها على الطرف الطويل، عشان أنا إيه؟ أوافق ما بينهم يعني. أيوه بالظبط كده. ولا حميد على كده. طبعا مقدمه من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه. اشغل كده. لسه عايزه سنه. ما لحقتش هي تيجي يعني. هو
ابص كده الاقي الكيس ايه بقى زي الفل. تمام. ادوس عليه لقيته ايه بيفتح من تحت اهو كده. فتح لوحده، ما اتخرمش يعني او اتقطع. يبقى عايزين نزود الحراره بتاعت ال 110 دي بتاعت تحت. اروح مزودها كده، ازودها 5 مثلا. فهمتني ازاي؟ لسه برضه مش موجود. هي عايزه ترحب بيها. لسه تاني ما جابتش تمام. بص بس افصل كده.